اي خل يسمع الحاقد، احنا رقم واحد، رعدونا بس نطيح حيل نحب المعانا. وتسولف الدنيا احنا 100%، يسجل التاريخ احنا النسخة الأصلية. التوفيق ان شاء الله في الزوراء واينما كان. كابتن عامر، شو اوصف لك بعد علي؟ اني لان انت ما اريد اقول الصديق وغيرها كذا، لان انت اسم من اسماء المنتخب الوطني اللي قدمت الكثير، يجب الحفاظ عليك وعلى العديد من اللاعبين اللي قدموا. فاتمنى منك شغله، تسمع صوت العقل، صوت الناصح، لا تسمع صوت النشاز او تقرا كلام النشاز تخليه ياثر عليك. يعني هذا خلي نصيحة او رجاء. انا اقول لك كلمة. الحملات اعتقد بدات من 2019، تذكر او لا؟ فعلا، وانا كنت موجود. الحملات بدات من 2019 بالنسبة للمنتخب والنادي، ف 40 مليون حكوا علي ما اهتميت، وانت بعدها يمك. ان شاء الله ما تهتم.